لا شغل لا عمل. هذا ابن وياي باب الشرطة جاء ادور شغل. يعني شاب بجيبه 1000 دينار 2000 دينار. وعندي من الدولة 50,000 ما ألزم عربانة كفيلك الله. حياكم الله مشاهدينا الكرام وحلقة جديدة من برنامج صوتك وطن. هذا البرنامج الذي يعنى بتسليط الأضواء على معاناة وهموم المواطنين ونقلها للجهات المعنية. طبعا اليوم احنا متواجدين في منطقة الأعظمية وتحديدا في سوق الأعظمية مقابل الإمام أبو حنيفة النعمان عليه السلام. طبعا راح نستمع إلى معاناة المواطنين وأيضا نشوف الحركة شلون ونستمع إلى معاناتهم بصورة عامة. السلام عليكم. حياك الله يمه. شلونك عين؟ تفضليني هنا لا بصير زحمة وجيش شوي على الكاميرا. بداية جاي تسوقين؟ اي نعم. نعم، شلون الاسعار بداية؟ لا زين معاناتكم؟ بس تعرف هو اهم شيء الدولار. نعم. يعني من ينزل اكيد الناس ترتاح. نعم. هي هاي اهم شيء. اليوم الدولار مرتفع. اي اكيد. نعم. اي نعم. متقاعدة حضرتك؟ اني يعني من المستفيدين. نعم. تعرف المستفيد هو راتبه يعني 300 400 نعم. 400 شو تكفي؟ بالنسبة يعني نتكلم ويا المسؤولين. نعم. يعني تكفي واحد من اولادك يعني كمصرف. كيف اللي عنده جاوبها عائلة؟ هي يعني جاوب العراقيين كلهم نتمنى. نعم. اي وبالنسبه للمتقاعدين كلهم مظلومين. يعني بس باقي الدول حتى الادويه يوفروها لهم، السكن يعني ملائم للمتقاعدين اللي فنوا حياتهم اللي يعني خدموا البلد. نعم. يعني شنو اللي استفادوا من هالبلد هذا؟ هسه اليوم احنا عندنا متقاعدين يعني يطلعون أبناء عما يدفعون عرباين، يفتحون بسطيات المتقاعد. اي مع الاسف يعني مو بس المتقاعد حتى الشباب العراقيين والاباء تعبوا، يعني صار عليهم كاهل. يعني دا اشوف الحالات اللي تصير المشاكل الانتحارات هاي لازم تتعالج، سببها كله ضعف الخدمات وضعف يعني الرواتب القليله والبطاله. الشباب يعني حتى الزواج ما يتزوجون. نعم. يعني ابسط الامور ما متوفره لهم. فنتمنى من كل مسؤول يشاهدنا يحل مشكله اولادنا اللي هاجر. يعني لو بلد امان يرجعون، ليش احنا يعني حياتنا تدمرت راحت؟ شنو السبب؟ يعني اليوم عندنا اغلب الشهادات العليا، حملت الشهادات العليا والاوائل لحد الان بلا تعيين. الشهادات يعني لحد الان يتعب ويدرس ويقعد بالبيت يخلي شهادته هيك. فكيف يعطي اليوم حافز للشباب حتى يكمل دراسته؟ لازم يعني اكو فد طريقه، اكو فد يعني مؤسسات يعني تحاكي هيك امور. نعم. يعني الى متى يبقى العراق هيك؟ كل ما تجي دوله نفس الشيء، بس وعود كاذبه. يعني مع الاسف لا شوارع، لا خدمات، لا يعني المستشفيات. يعني هسه شويه الشعرايده يعني نقول بعدنا يعني الا نشوف. يلا نقول الحمد لله والشكر وخير، ماذا نشوف وان شاء الله نتامل خير ان شاء الله. حياك الله يمه. حياك الله يمه. حياك الله. حياك الله. يعني هاي اكيد يعني هاي معاناة المواطنين من ناحية الرواتب التقاعدية، انه قليلة ما تلائم اليوم المتقاعد اللي خدم الحكومة العراقية، وايضا الشباب اللي عاطلة عن العمل، يعني اللي اغلبهم متخرجين ولحد الان اي فرصة عمل ما لاقيها، يعني ما هو اي فرصة عمل لقاها. فخلينا نشوف الحج هنا هم. السلام عليكم. حياك الله عمي. شلونك يابا؟ هلا بيك يا اهلا وسهلا. تشرب حامر؟ ايش تسوي عاد؟ سولف لي حجي اليوم معاناتكم همومكم انتم اليوم كمواطنين تحديدا منطقة الأعظمية. والله بالنسبة لي قاعد بالكم رابع خاتم. نعم. اي فالهم طبعا الأعظمية يعني المعاناة بالنسبة لشركة مجاربية متضررة، يعني انها قديمة بالستينات. نعم. هاي تقريبا 65 يشتغلوها. نعم. اي فتصل بها انسداد، هواي تصل انسدادات وهذا يعني. طيب دور البلدية؟ والله البلديه هم يجون وما يجون يعني، بس لكن مش ماكو فائده يعني. هم قاعد ترجع يعني الانسدادات والمي والهذا. ما قدمتوا شكوى؟ بالنسبه لي ما مقدم. بالنسبه لي لا كاهالي منطقه يعني انتم اليوم متضررين. قدموا. نعم. ماكو استجابه؟ لا اجوا، مو ماكو استجابه، اجوا
بس يعني مو بذاك المستوى المطلوب يعني شويه. نعم. هي الرادة بعد شويه اهتمام يعني بالموضوع هاي. نعم. اي. اليوم انت متقاعد حجي؟ اي نعم متقاعد. اليوم المتقاعدين عندهم كثير من المعاناه. يعني بالنسبه لي انا راتب 700 يعني. نعم. بس خدمت 31 سنه. اي بس الادويه شهريا بال 200 250 بس ادويه هاي. الله يكون. فانت قول يعني كيف اللي عنده عائله اللي عنده ايجار شلون عنده الحمد لله انا ملك بيتي يعني. نعم. بس اللي عنده ايجار شلون مقضيه هذا حتى باليوم ما تكفي. اذا قاعد ايجار والدولار صاعد الاسعار صاعده كلها صاعده هي الاسعار. نعم. طبعا الحاله الاقتصاديه غير مستقره. نعم. هاي متيهم منها يعني. ده حتى انت بدك تعاني من عندهم يعني. أكيد. الكل قاعد اليوم الكل يعاني من هذا ده يعاني من هالشيء هذا. عدم استقرار الاسعار صاعده وصاعده وصاعده ماكو نزول بس صعود. نعم. طيب قلت لي انت ادويه عندك بال 200,000 هل يا ترى ما متوفره بالمستشفيات؟ والله بالنسبه لها النوعيات حسب الشركه والتصنيع. بالاول كانوا اكو العياده الشعبيه. نعم. اي كان اكو بطاقه مرضيه مزمنه. هاي كان بالنسبه ياخذون ادويه. هسه حاليا لغت هاي. نعم. ماكو كلها يعني تشتري شخصي. نعم. اي. وين ما عنده شلون؟ الله يكون معونه. اكو مستشفيات يعني بس ما تعطي ذاك مو كل الادويه. مو كل الادويه متوفره بها. نعم. ومو نفس الكميه اللي يحتاجها. نعم. حسب هذا انا ما مجرب يعني الحقيقه. ما مجرب المستشفيات. الله يعطيك الصحه والعافيه. الجميع ان شاء حياك الله يا أبو. حبيبي اهلا وسهلا. حياك الله. يعني احنا اليوم نتمنى من وزاره الصحه انه تدعم كافه المستشفيات بالادويه اللي يحتاجها اليوم المريض وخاصه الامراض المزمنه. الامراض المزمنه يعني اكو كثير من المتقاعدين عندهم امراض وما عندهم امكانيه اليوم يشترون ادويه بسبب انه المعيشه وارتفاع بعض اسعار الادويه وما شابه ذلك. السلام عليكم. حياك الله استاذ شلونك يعني شو اخبارك؟ الف. اليوم شو حركه تعبانه. القوة الشرائية همين شوي ضعيفة صارت بالبلد لأن الدولار صعد ودمرت العالم. نعم. وما نعرف الدولة حتفرجها إن شاء الله. قالوا خلال أسبوعين ينزل سعر الدولار بالسوق. نعم. وشوية الناس تترفه. هي العالم عايشة كلها على الرواتب والرواتب شوية همين معصورة العالم. نعم. القوة الشرائية كلش ضعيفة صارت. نعم. شو نسوي؟ صار ايش قدع من كورونا؟ من زمن كورونا هو حددت الكرة الأرضية كلها تحدد اقتصادها بس العراق بشكل فعلي لأنه السرقات مدى نعرف الخربطة الصايرة بالبلد. نعم. فالاقتصاد كل على العموم يعني كله تعبان. نعم. طيب اليوم مشاكلكم معاناتكم انتم اليوم كأهالي منطقة الأعظمية تعال هنا شوي هنا عمي إذا بس زحمة. والله احنا بالأعظمية الحمد لله والشكر أهم شيء الأمن مستتب عندنا. نعم. ما عندنا مشاكل أمنية والباقي كلها على الله يعني. خدمات تعليم صحة تبليغ. هو اللي يشكي منا البلد كله الأعظمية تشكي من عنده يعني بكل من زاخو للفاو اللي يشكي منا البلد الأعظمية مو تختلف عن باقي المنطقة كلها. نعم. أي والحمد لله ونتأمل بالحكومة الجديدة الخير إن شاء الله يصلحون الأمور. حياك الله يا أبو. يحفظك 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 كل الهلا. مثل ما الأشياء. السلام عليكم. حياك الله عمي. شلونك يا ابو؟ خير الحمد لله. الله يحفظك يسلمك الله. الله يبارك. سولف لي معاناتكم كاهل منطقه الأعظمية. معاناتكم همومكم. الحمد لله ان شاء الله كلها جيده جدا باذنه تعالى. ونعم بالله. لكن اليوم انتم ما عندكم معاناه من ناحيه الخدمات الصحيه والتمريضيه والتعليميه. الله يبارك فيك ان شاء الله جيده جدا كلها الحمد لله ماشيه. الحمد لله. ايه. حياك الله يا ابو. الله يجزاك الف حياك الله حياك الله. انت اي قناه؟ قناه هنا بغداد. حياك الله يا ابو حياك الله. يعني مثل ما تشاهدون هاي حركه السوق بالصباح يعني ممكن انه يكون وقت المساء انه حركه شويه اقوى نوعا ما ولكن انه هناك مطالب يعني احنا بكل حلقه نجدد ونستمع الى مطالب المواطنين اللي هي القضاء على البطاله وزياده رواتب التقاعد وزياده رواتب الرعايه الاجتماعيه. واهم شيء احنا عندنا اليوم الشباب شريحه الشباب بصراحه مهمشه جدا بسبب الحكومات السابقه. السلام عليكم. الله يساعدك. هلا حبيبي. قواك الله. شلونك حبيبي؟ بس شوي هنا اذا صار زحمه. سولف اليوم سولف لي معاناتكم انتم كشباب. الشباب شنو اكو شغل يشتغلون ماكو تعيينات شو يسوون؟ طالب الشباب كله خريجه متوسطه واعداديه وحامل شهادات عليا هم ما يلقون. كل شيء ماكو. نعم. كلها بفلوس. عندك فلوس تعين فلوس ماكو ما حد يعينك. انا لو عندي فلوس افتح لي مشروع. مشروع شو يسوي مشروع يعني ايش يستفاد يعني ايش قد يوميته؟ يوميته 10,000 دينار ولا 15,000 وين تفيد ال 15,000 ولا 20,000؟ واللي عنده عائله والعالم المتزوج ما يكون نفسه. نعم.
هذا ماكو تعيين والبلد يصير بخير ماكو تعيين. طيب احنا نحكيها واقعيا، معقوله كل الشباب راح يتعينون؟ ماكو شيء. هون اكو شيء اعطيك 20% اكو تعيينات الا بفلوس. نعم. هسه احنا لازم نوازن ما بين القطاع الخاص والحكومي. طبعا. هسه من الناس انا عندي ثلاث شهداء، ابوي واخوتي اثنين. لا رحمه الله. عمري 30 سنه ومتزوج. ما عندكم مال ذوي الشهداء راتب؟ راتب اللي حجه قبل اخذ لي انا متزوج لا اكون بنتي ولا مرتي لو اخذ من امي ما يصير هاي السالفه. لازم قالوا وظيفه تعين، وذاك الوقت العصر نقدر نشتغل وعندنا وظيفه الصبح نقدر هاي سد بسد. وقاعدين ارتفاع سعر الدولار اليوم اثر على الكل. اي طبعا هسه شوف من الصبح هسه فاتحين تعديل وهاي بضاعه شدنا. السوق حركه ميته بالسوق؟ ناين تجيك اربعاء وخميس بس والباقي الايام كلها قاعد. بقيه الايام كلها قاعدين. كلها قاعد بس العصريه يصير 3 ساعات ساعتين شغل وراهم يوقف. ما عم يستشغل. هاي تبدي على الناس على الفقراء يجون 3 ونص ب4 نبيع لهم. نعم. المحلات كلها تبيع غالي، يعني 17 ب20، شو تقول له الله تبيع هالقطعه؟ العراقي مين يجي؟ هو دا يشتغل من هذا يجي بمصرف الجهال. يعني يجيك رجال عنده والله يقدر يشتري لك ب 17 ب20. نعم. هذا متوكل عنده يعني عنده راتب راتب كله مليون ونص بالشهر. نعم. وعنده بيت ملوك ويرجع اليوم. والله والناس بتحصل ساك هذا شاب وانا شاب. هسه هذا كله عمره 18 سنه وانا عمري 30 سنه. نعم. ومتزوج عنده ابنين. ما حد مكون نفسه. ما حد مكون نفسه. الحكومه ما عندك حكومه، يا عندك حكومه كان قبل تعيينك. ماكو اهتمام للشباب؟ ابد ماكو. انت شباب بالسوق عربان يدفع يشترون مخضر. ما كلش ما تفيد. الله يكون بعون. ما تفيد. هسه احنا طب 2023 وكل شيء تعيينات للشعب ماكو. عسى ولعل انه بموازنه 23 اكو. ماكو هذا الشيء. ماكو. هذا مو الحكومه ايد بيد الشعب كليتهم. نعم. ذاك الوقت يلا يصير اكو تعيينات للشباب. هذا شاب ماكو تعيين يشوف الحكومه واعد عرق ويا الاخ. نعم. والشعب قاتل الجوع وهاي بالشارع. من يطيب الحكومه تعاركوا بيناتهم على السكنات والشعب كله هذا يقدي وهذا يطلع يشطب بعربانه ويشتغل مخضر. شو تفيد هذا 100 بالاسبوع؟ شو تفيد؟ ايجارك 600 وعندك طفل خط ارادي له 50. الله يكون بعونه. مو صح؟ حياك الله يا ابو. الله ودك حبيبي الله. هاي معاناة الشباب الله يكون بعونهم. السلام عليكم. حياك الله عمي. الله يعزك. صحة وعافية إن شاء الله. الله ودك. شفتك مهموم. اي حياة كلها يابا. الله يكون بعونك. كلها تعب مسؤوليات. نعم. الله يسلمك يا رحم الله والديك يعني اشكرك. شنو عندك هاي بالولادة لو حادث؟ السكر اسم الله عليك. صحة وعافية إن شاء الله. الله يسلمك يا رحم الله والديك. عندك راتب رعاية؟ عندي راتب رعاية. ايش قد تاخذ؟ 150. صار لك ايش قد مطلع؟ والله صار قبل ما تنقصر يجي طلعت. يعني قبل ايش قد؟ يعني حوالي يمكن 17 16 شيء اتذكر. مكفيتك؟ لا والله ما تكفي شوف دا اشتغل هذا ادوس على رجلي هاي. الله يكرمك ان شاء الله. الله يفرجها. رحم الله والديك. هاي حاله بصراحه اتوقع انه ما يحتاج انه اتكلم. الصوره هنا اليوم واضحه وكفيله بالكلام اللي بالداخلي. السلام عليكم. نعم وعليكم السلام ورحمه الله. هلا وغاتي هلا وبيك. سلمك الله يحفظك حبيبي. تشتغل هنا بالسوق؟ لا والله انا اسوق من العظميه. شلون الاسعار اليوم؟ من يصعد الدولار البضاعه راسا تصعد هاي. نعم. يعني هي عندهم ما عندهم مدور مال اكو عندهم خزين. نعم. اي هذا المفروض ما يصعدوا. هذا بعد هو ضمير التاجر او صاحب المحل. هي هاي الشغله المو حلوه بالسوق. من يصعد الدولار البضاعه كلها تصعد. وهاي شيء مو حلو. والناس على قد حالها وتعبانه. يعني يا دوب مدبر امورها. طيب سولف لي اليوم انتم معاناتكم كاهالي منطقه العظميه من ناحيه الخدمات، التعليم، الصحه. والله بصوره عامه هي الامور زينه. نعم. زين. التعليم يعني مدارس زينه مرتبه، معلمين، مدرسين. الخدمات نص ونص ما نقول 100%. نعم. يعني 50%. الواقع الصحي لا زين. يعني مراكز صحيه موجوده، المستشفى والنعمان موجوده عندنا. نعم. ادويه متوفره؟ والله الادويه لا انا اقول لك هسه انا دا اعاني من شغله واحده. وهي؟ عندي مرض سرطان بالبروستات. صحه وعافيه ان شاء الله. والدواء ما دا القى الا اشتري من برا، ومن برا غالي. بيش. وما عندي امكانيه 150 160 170. هذا شهريا؟ كل شهر لازم اخذ لي اوفر سولودكس يسموها. نعم. فهاي ما القيها، ابقى شهرين مرات ما اخذ، 3 اشهر ما اخذ. ما عندك تقاعد رعايه؟ عندي ما عندي ابن عمي بس ما تكفي. نعم. العيشه صعبه. ايجار مولد وانترنت هاي ب 600 700 تنذب.
انت متقاعد؟ متقاعد وزوجتي متقاعده بس ما ما منطق يكفي. بيت ولا قطعه لا ارض؟ ما عندنا الحمد زين لله. انت اليوم انت خدمت الحكومه صح ولا لا؟ 36 35 سنه وعسكريه 12 سنه. نعم. زين ومواصلات كنت انا موظف مراقب عمل. نعم. زين كلها ما تمتلك شبر واحد؟ 500 لا وين اكو؟ زمان صدام انا اقول لك اعطونا الناس كراميه بس ما رحت جبتها. اعطوني بدي جيل ما رحت ولا جيل، هاي بس النقطه الوحيده. نعم. اخذت قطعه قاع 200 متر بس ما راجعت. اليوم اغلب المتقاعدين يعانون من قله الرواتب مالتهم والله رغم الحكومه اللي يخدموها. مو بس هاي ابن عمي، انت مواطن المفروض تتوفر لك وسائل الراحه، انت متقاعد يعني رعايه صحيه يراد لك، زين راتبك لازم يكون زين، زين وحده سكنيه اقل شيء يعني نقول ما نقول توب 100% بس غرفه هول غرفتين هول، يعني سكن يليق بخدمتك بالدائره انت. وكل شيء ماكو هاي. مهمله طبعا مهمله، هو الشعب كله دا يعاني ترى، مو بس انا اعاني. انا دا احكي لك عن شريحه المتقاعدين كلهم بصوره عامه منتهين. زين الحكومه اليوم ما قادره انه تعطي قطع اراضي للاشخاص اللي ما عندهم سكن، على الاقل يبني ياخذ قرض يبني. ابن عمي هي الحكومه تقدر كل شيء تسوي. نعم. بذاك الزمن نقول عليه راح ولا راح بس. نعم. انا كنت موظف بس كنت عسكري ما اعطوني قطعه قاع، وزعوا كل الموظفين بالدائره. نعم. بالعامريه وغير عامريه بالشعب بالثعالبه. بس هنا بهالوضع هذا وضع الدوله مرعبل، ما يسيطرون على شغله، انا اقول لك من الاخير ما يسيطرون على موظف على متقاعد، اللي عنده واسطه اللي عنده دفعه يمشوه واللي ما عنده لا يبقى مركون على صفحه ما سامع. نعم. فاحنا نعاني بصوره عامه يعني انا اقول لك غلطه عمري. نعم. رجعت للعراق، انا كنت بتركيا بسامسون. غلطه عمرك؟ طبعا انا اقول لك يا غلطه عمري، لان عشنا هناك عيشه بحياتي ما عايشه. نعم. وسائل راحه، نظافه، صحه، انا كنت كل شهرين اروح للمستشفيات ارقى اجهزه وارقى ادويه عندهم وببلاش يعطونا اياها على اليوم كنا حمايه. نعم. فغلطه عمري. شو رجعك؟ ظرف والله ظرف عالي ورجعت. والله اشتاقت للوطن؟ لا مستحيل والله، هسه لو يصير ارجع بس لان دقونا من 5 سنين. يعني ما تشتاق لبغداد؟ لا والله ما اشتاق. وزقة الأعظمية؟ لا مستحيل والله، لان ما ابن عمي الانسان من كل ما يكبر غير يراد يرتاح. اكيد. احنا ما بدنا نرتاح. الله يفرجها ان شاء الله على الجميع. الجميع ان شاء الله حبيبي. حياة كثيره خاصه المتقاعدين. السلام عليكم. قواك الله عمي. شلونك يا قويك ان شاء الله. بس جيكار تكذب لي اياها. ماشي. الله يسلمك. تقدر توقف شويه؟ لا رجلي والله. اقعد يمك انا العب. على راحتك. حياك الله. شلونك حبيبي؟ شو اخبارك؟ والله ما الله. سولف لي اليوم معاناتكم، السوق حركته شلون؟ انا اشوفه بصراحه مو مثل قبل السوق. والله السوق مالنا انتهى. نعم. هالسنه تقول ليش انتهى السوق؟ انتهى السوق بسبب الدولار. نعم. انا هذا محل كنت خير من الله، حتى مواد غذائيه منزل، هاي الشغلات منزلها. نعم. عرفت المواد الغذائيه بسبب الدولار. نعم. يا اخي المواطن العراقي مين ياكل؟ اذا تحكي 152 154 الدولار. 148 148 نقول همنا الشخص منها ياكل، مين يجيب؟ نعم. يبوق الباق ابتلى، القتل ابتلى، طلع عن طريق الموزين ابتلى المواطن. اكو حكومه تنظر هالقضيه، شوف شنو معنات الشعب ماله. زين إيه ماكو سالفه مال دولار ياخذون من عنده يروح يحاربون غير دول. ما يصير، انت رئيس وزراء تتبع على الشيء، الزم الحدود، الزم كلها الزمها. وكل واحد يخالف القانون اشياء ذبه جوا. نفذ عليه ماده الاعدام 30 سنه ذبه جوا. مهما يكون حتى يكون عبره، حتى يصير عبره للباقين. نعم. زين يا اخي ما يصير. بس هذا السوق مالنا كان ارقى السوق مالنا مال الأعظمية. نعم. يزو بالنص كان بالمواطنين يطلع ياكل يشرب يشتري. هسه تقوى يشتري ب 1000 دينار ب 500 دينار يوميا. احنا منا للصبح لليل مدن طلع اليوميه مالتنا مال القعده بدنا ناكلها بدنا ناكل ودنا نشرب. ما يصير. عندكم ايجارات؟ ايجارات البيت والله ينظر رئيس الوزراء البيوت، البيوت كلها غاليه. نعم. يعني انا قاعد بغرفتي ب 600,000 دينار، مولده 40، سحب من هنا الكهرباء 30 40. شو يصير احنا؟ ما عندك لا تقاعد لا تقاعد ولا رعايه؟ الله موجود، عندي فتره رعايه اجتماعيه. الله يكون بعونك يا ابي. الله يسلمك، الله يسلمك عمي. حياك الله عمي. حياك الله. الله يسلمك. حياك الله. يعني هاي ابرز معاناه المواطنين في منطقه الاعظميه. احنا اليوم نتمنى من وزير العمل والشؤون الاجتماعيه وايضا وزير الصحه انه يهتمون للمواضيع اللي انطرحت واللي تخص
وزاراتهم المعنيه. طبعا اعزائي المشاهدين راح نروح الى فاصل قصير ونرجع لكم، فخليكم معنا. نعم أعزائي المشاهدين، رجعنا وياكم بعد هذا الفاصل القصير وراح نكمل بالاستماع إلى معاناة المواطنين. السلام عليكم. حياك الله. شلونك؟ والله الحمد لله والشكر. يسلمك الله. تشتغل هنا بالسوق؟ أنا صاحب محل قصابة. مال قصابة. سولف لي اليوم أسعار اللحوم. والله بدأت الأسعار اللحوم يعني يوم بعد يوم بدأت تصعد يعني. نعم. يعني سبب ضغوطات يعني السوق، يعني المواد هنا بدأت تصعد. نعم. يعني ايش كيلو اليوم اللحم الغنم؟ والله اللحم السنة ينباع ب 16. نعم. بس أنا إذا أبيعه ب 15. يعني الغنم العجل بس عراقي مالتنا يعني. نعم. مال ولاية مثل ما يقول. تذبحوه مزرعة عفوا؟ مزرعة ويجي بي كتاب مفحوص. نعم. يعني ما تذبحوه هنا بالسوق؟ لا أنا ما أشتغل بالسوق أبد نهائيا، بيجيني جاهز اللحم مذبوح مختوم وبكتاب من قبل البيطرة. نعم. اي مفحوص وكامل الحمد لله والشكر. الحمد لله. يعني سولف لي اليوم الحركة بالسوق، شوف الحركة بصراحة السوق اليوم فارغ اليوم. والله عندنا صار سوق الأعظمية يعني شلون يعني السوق الزخم عليه؟ قبل احنا يعني سوقنا هذا يسمحوا مثل ما يقول سوق جديد، السوق القديم ذاك الثاني. نعم. يعني من كنا ندخل يعني قبل احنا الساعة 8 الصبح نفتح، يعني حركة كلش قوية. وهسه بمين ما تمشي صار سوق كان سوق الأعظمية هو الوحيد يعني هنا مشهور ببغداد. نعم. من يعني المحلات القديمة مثل ما يقول قصاصي يعني كانت قلة. نعم. هسه كثرة. نعم. كثرة تمين ما تمشي قصاب، يعني يجي تشتغل يمك تتعلم يومين 3 راح فتح قصابة بالعافية، بس هي يعني شغلة مهنة كلش حلوة بس صعبة. انتشرت. نعم. عندنا مثل يعني على قولة أبويا يقول يعني قصابة، يقول يعني النفع مالها نقول جقارة بس خسارتها باكيت. نعم. يعني مو ياهل يجي يعني يدخل بيها. أكيد. هذا السبب. فاحنا هذا السوق اللي يصير أكثر شيء العصر. يبدي عندنا بالستة تقريبا يعني جرة واحدة للتسعة، يعني السوق يعني الحمد لله والشكر. نعم. اللي يزور أبو حنيفة، اللي يعبر على الكاظمية المقدسة. عندنا أهل الكاظمية هواية يعني يجون يسوقون من سوقنا يقولون يعني حلوة. اي هنا نبدي نفتح احنا هسه بالتسعة الصبح. نعم. لحد الساعة 11 بالليل أو بالعشرة. وتعزلون؟ نعزلها يعني على جرة واحدة السوق الأعظمية. نعم. يعني يبدي من الصبح اللي يجون عالم أي وقت يلقونها مفتوحة. طيب سولف لي اليوم معاناتكم من ناحية الخدمات الصحية والتعليمية وأيضا مع الشوارع التبليط والكهرباء. بالنسبة للخدمات يعني احنا نلاحظ كل 10 سنوات الحمد لله دا يتطورون لان دا يسوون لنا فلكة أو نافورة. كل 10 سنوات؟ كل 10 سنوات تقريبا. يعني هسه عندك ساحة الأمة يعني هاي حديقة الأمة مثل ما يقول الباب الشرجي. يعني صار لها 20 سنة بدأوا سووها تطور. من 20 سنة يعني كل 20 سنة يسوون هيك تطور. والله هذا الشيء كلش حلو. يعني بعد وين مع العلم يعني احنا بلد الحضارات. يعني يمكن اقول لك احنا اول بلد بالشرق الاوسط اللي عندنا المول. المول شنو؟ يعني انا صغير ابويا ياخذنا الاسواق المركزية. يعني المصاعد هاي الاسواق المركزية انسدت كلها انسدت انغلقت. زين احنا نطلب من الحكومة خلي يستغلوها يسووها مستشفيات. على الاقل بناية مهجورة صارت. يعني لو يستفادون من عندها يسووها استثمار على الاقل. استثمار مثل ما يقول. تصير ارقى مستشفيات عندنا همنا شوي هاي تضاعف مال عندك مال منطقة الشعب. اذا يسووها مستشفى فشي يصير. يعني احنا العالم يقولون مولات واحنا اول مولات احنا بالشرق الاوسط هي البنك المركزي مثل ما قلت لك يعني. يعني مصاعد وكنا نصعد وننزل بعد ما اعرف هذا التطور مالنا بعد وين صار. زين بالنسبه للخدمات البقيه التبليط كلش تعبانه يعني هسه عندك هذا الشتايجر اللي سووه. هذا العام سووه بدا يقفع. ما اعرف شنو المقاول اللي اشتغله. يعني تكرم المجاري ما يشتغلوا قبل اجى طبق وسوى بدون مجاري. تطفح المجاري عندكم؟ اي طبعا اكيد. هاي بالمطر لا تحكيها. بس احنا محافظين الحمد لله اصحاب المحلات يعني ننظف كل من ننظف باب محله وشيته. هذا السبب. الله يكون بعون. الحمد لله والشكر. حياك الله. الحمد لله. السلام عليكم.
حياك الله. شلونك؟ تعال شوي هنا. تشتغل هنا بالسوق؟ لا انا شغله هنا بشارع السهم. شلون الحركه اليوم؟ احكي لي معاناتكم بصوره عامه اليوم انتم خاصه كشباب، اليوم الشاب ما ملاقي فرصه عمل، نادرا ما واحد يلاقي هسه فرصه عمل بهالوقت هذا وما يقدر يكون نفسه اليوم الشاب. فعلا اذا تشتغل من الصبح لليل ب 15000 المتنطيه للسحب والمتنطيه للايجار للاطباء اللي ما عنده شلون الا الله ونعم بالله. اكو ناس انهم مريضه ما يروح يعالج نفسه. نعم. عفوا على الله لان اقل كشفيه 30000 والادويه نعم. يعني الدولار كل ما يصعد كل ما تتهزم الامور. نعم شوي هناك نعم. اليوم الدولار على الكل على الحركه مالكم انتم كاصحاب محلات. من يصعد العالم تقوم تخاف تصرف. نعم. يقول لك اليوم اذا صعد الدولار ب 160 وين انطي وجهي انا؟ نعم. وصل ل 152 حدا يوصل بعد اكثر واكثر. نعم. لان دولتنا حراميه. ما يعرفون الشعب تعبان وجوعان. نعم. يشتغل من الصبح لليل ب 15000 هاي ال 15000 وين لما تنطيها؟ ايش تسوي بيها ال 15000؟ يجوز ما يكفي فلوس الضيافه مال المسؤول. بالضبط. يا مسؤول. حتى الضيافه اكثر عندهم. بالضبط. الحمد لله. الحمد لله. بس انتم اليوم كشباب يعني ما فتحتوا مشروع مثلا ما قدمتوا على التعيينات وقتها من انفتحت بالسنوات السابقه؟ ماكو كل واحد عنده واسطه عندك فلوس تعين. نعم. ما عندك فلوس ما تعين. من ناحيه شلون؟ كارثه هاي. شلون هسه انت عندك فلوس انا ما عندي فلوس شلون اتعين؟ انا لو عندي فلوس افتح لي مشروع مو افضل؟ مو اشتغل من الصبح لليل ب 20 او ب 15000 حتى الله ما يرضى لمن انطيها ل 15000 هي يعني هاي معاناه الشباب. السلام عليكم. تعالي هنا شوي. تعالي شوي هنا. الله يكون بعونك. قوة تمشي. اي والله. شو تشتغل هنا؟ حداد. شلون تقدر تدنج مثلا تلحم شيء؟ اي والله. ما عندنا راتب. ايه. ما رعايه. ايه. اسمع والله حتى هنا قاصين. نعم. قول له شو يشتغل ولد؟ قول له الخالد. ايه. انا يعرفوني بالمنطقه هنا. نعم. والدتي عندها اسواق. والدتي. نعم. قول لي وين والدتي؟ وين؟ هي اعضاء الفارق. نعم. يتيم وما عندي احد. والله. شوف. نعم. والله قابل. زين ما قدمت على رعايه؟ لا. ما عندي والله. ليش ما عندك؟ حياك الله. تعال شوي هنا. لا اشتغل. عوني. ما عندك جنسيته؟ ابد. ليش؟ ما عندي والله. ليش ما عندك جنسيه؟ ما عندي. شنو السبب؟ يقول لي ليش ما عندك ضايعات؟ ما حدا مطلع لك؟ ما عم طلع لنا. الله يكون بعونك. حياك الله. السلام عليكم. السلام حبيبي. يا حالك هلا بيك. صحة وعافية إن شاء الله. خليك الله يحفظك. دستوراني يا رحمة على بيك. حجي هذا برنامج صوتك وطني. السلام عليكم. غاك استاذ محمد. اهلا بك يا اهلا ومرحبا. شلونكم؟ اليوم برنامج صوتك وطني جاي في السوق الأعظمية، نريد يطلع على معاناتكم بصورة عامة، حركة السوق. والله معاناتنا مرتاحين والحمد لله والشكر. انا قاعد بقميره ما قاعد بديت اشوف ابن اخويا. الله يبارك فيك. الله يبارك فيك. يعني اليوم الشعب مرتاح ما عنده معاناة؟ الحمد لله. والله هو هنا الاصل هنا يعني هم يعرفون كل شيء. سولف وياه وياك. سولف اليوم انتم معاناتكم هنا بالسوق. انت انا سمعتك تقول له يعني الشعب مرتاح، انت قانع بهالحكايه؟ لا ما هو يقول لي ما عندي معاناه. كل واحد وما عنده معاناه عنده واللي عنده كل الشعب تعرف اشكال. احنا الحمد لله والشكر هذا سوقنا مال الاعظميه. نعم. تجي عليه يوم بحركه طبيعيه، يوم سوق تعبان ما تعرف. العالم على امكانياتها، على شغلها، على هذا. نعم. ما تقدر تلزم بيه تقول له سوقك تعبان او فد شيء. لا اكيد. زين احنا بالنسبه لنا دائما نساعد العالم. نعم. اللي يجي ما عنده اخذ، ان كان مخضر ان كان فواكه اي شيء. بارك الله بكم. زين بس اكو عالم تجي صعدت الطماط على غفله صارت الكيلو ب1000. نعم. هذا سوق ما تعرف فيه. ليه صارت ب1000؟ تصير ب500 يجي يدورها مستنقه يمردها مرد الزرع. زين هذا صوت البقال وصوت المواطن. زين المواطن يعني مو يتبطر على نعمه رب العالمين. نعم. يا ابن عمي احنا الحمد لله والشكر سوق حركته طبيعيه. هسه احنا هذا الوقت ورا ال 12 عندنا فطور لان بعد الموظفين ما طالعين. نعم. وثاني شيء عندك يبدي من 8 او 7 ونص لحد 8 ونص 9 هم من العالم تجي تتسوق للعشاء الغيره على الحطه هاي وماشي شغلنا. زين الخدمات من ناحيه التبليط ومن ناحيه الخدمات الصحيه اليوم انتم كمواطنين من ناحيه الكهرباء. احنا الكهرباء الحمد لله والشكر من صار عندنا الدفن. نعم. زين بعد ما عندنا اشكال بيها. نعم.
لا عندنا محاولات الطوق ولا تماس كهربائي بها ولا أبد. التبليط خلصنا من عنده، قرنصونا اياه من فضل الله فوق التبليط اللي هو المفروض لازم ينقش التبليط. وتعدى اراويك فد شغله، تعال امشي وياي. سولف لي ايش بيه؟ سولف لي. هذا المقرنص. المقرنص ايش بيه؟ هذا المفروض. نعم. خلينا نشوف يعني. زين المفروض ينشلع، هذا تنشلع الساقيه القديمه. نعم. يشتغلون جديد. نعم. ناصي. من سووا هذا؟ على القديم اشتغلوا على القديم؟ المحلات كلها اندفنت، بيوت اندفنت. نعم. من حكينا واتصلت بالشركه اللي هو كان لازم هذا المشروع. نعم. قال انا شنو البدايه؟ انا اريد اسلم المشروع ساعه قبل. نعم. زين بيوت اندفنت، محلات اندفنت. نعم. يعني السنه هذا محلي ما اقدر افتحه مدفون. نعم. لا اقدر افتح بيه مي ولا ابد. هنا أنا المحل مال ابن عمي نفس الشيء. مدفون نفس الحال. نفس الشيء، يعني اندفن الشغل، تحاججهم يقول لك ما هذا هو الشغل. اشتكيتوا امانه بغداد؟ امانه بغداد شو اسوي لك؟ يا بت على هذا الوضع، هذا شغل المهندس المقاول. ما كل شيء ما يسوي لك ابو امانه بغداد، يقول لك ايوه ها هي وقدم شكوى وروح. من قدمتوا شكوى؟ وقدمت 1000 شكوى، ايش حيسوي لك؟ وتظلون هيك؟ شو تسوي يعني؟ هو هذا واقعنا صار. الله يكون بعونك يا ابو. شو تسوي؟ زين حبيبي حياك الله عمي. حياك خليك الله. خلينا نشوف الحاج. السلام عليكم. حياك الله عمي. شلونك؟ يحفظك الله. اليوم سولف لي معاناتكم انتم كمواطنين اهالي المنطقه العظميه. والله يعني معاناتنا يعني مساله عاديه هذه. ايه صارت روتين. روتين اخذنا عليها بعد ما نقدر نسوي كل شيء. يوم ياخذ يوم والعمر خلص همنا، بعد ما يحتاج واحد يشكي او فد شيء. الله يكون بعونك. الله كريم. متقاعد؟ لا والله. لا شنو عملك؟ انا ابيع لحم هندي هناك. ها تبيع لحم اي. هندي. حركه ضعيفه. لا عليه زين اللحم الهندي؟ اي زين. نعم. مو هسه سوق راكد. نعم. بسبب الدولار؟ والله لا دولار، شو عالم ماكو. العالم اذا الدولار مرتفع وانتم صاعدين المواد. نفس الشيء ما يجون. صار حوالي 4-5 ساعات على الحاله. نعم. ماكو واحد بالشارع. نجي للسوق قبل هاي العالم مكتظ، هسه ماكو واحد. صار شلون وكلاء الشركه الافريقيه. نعم. بالشهر مره واحده يبيع، احنا وصلنا هالشكل. ها هي. الله يكون الحمد لله. حياك الله يا ابو. 100 هلا. حياك الله. فاحنا اليوم نتمنى من الجهات المعنيه انه اليوم تنظر لحال هاي الشباب وتخلي الشخص المناسب في المكان المناسب. يعني انا اليوم كشاب تخرجت، يعني لازم انه اشتغل باختصاصي، لان انا من تعبت، من درست، من اهلي صرفوا علي غير حتى يوصلوني الى مكان مهم في المجتمع. فنتمنى من الجهات المعنيه اليوم تنظر لحال الشباب. طبعا اعزائي المشاهدين راح نروح الى فاصل قصير ونرجع لكم، فخليكم وياي. نعم اعزائي المشاهدين رجعنا وياكم بعد هذا الفاصل القصير وراح نكمل بالاستماع الى معاناه المواطنين. السلام عليكم. وعليكم السلام. حياك الله عمي. حياك الله. شلونك؟ والله الحمد لله. صحة وعافية. والله شنو عندك؟ سكر؟ إصابة؟ اي والله سكر عندي. قصوا لك رجلك؟ اي والله قصوها. الله يكون بعونك. شو وقت قصتها؟ صار 4 أشهر. 4 أشهر. الله يكون بعونك. الله يعزك. زين انت هنا شنو عملك؟ كنت قبل اشتغل بالعرباني. نعم. حمال. اي. تدفع عرباين. اي والله. نعم. اي. وهسه صار هاي عندي القبر ما عملت ادفع عرباني. نعم. ما عملت. لا شلون عايش؟ عايش على الله. ونعم بالله. باقي يطين باقي يطين باقي يطين باقي يطين. الله يكون بعونك. أما عندك عائلة، عندك إيجار؟ اي عندي إيجار والله. نعم. 425 والله، وعندي 4 جاهل. الله يكون بعونك. ايش قد أعمارهم؟ صغار مو كبار. أنت متزوج أنت كبير؟ لو صار عندك خلفة متأخرة؟ صار عندي خلفة متأخرة. متأخرة. إيه. الله يكون بعونك. زين ما قدمت على راتب رعاية؟ والله قدمنا وقال يابا راح تجي لجنة للبيت. باحث؟ ايه باحث. ايه. وما جتي؟ ابد ما جت. قبل ايش قد؟ حوالي شهرين شيء 3 شهور. نعم. هاي على الحكومة السابقة. ايه. زين هاي الحكومة الجديدة من فتحوا على رعاية ما قدمت؟ لا ما قدمت. لا ما قدمت.
الله يكون بعونك. يعني احنا اليوم من هذا المكان نناشد وزير العمل والشؤون الاجتماعيه السيد احمد الاسدي انه ينظر الحال العم هنا مثل ما تشاهدون حاله. هاي حالته كان يشتغل يدفع عربانه وصار عنده سكر وبتره ورجله. هو اليوم عنده ايجار 425 اضافه عنده اولاد 4 ومصاريف مثل ما تشاهدون. هسه هو حاليا رجال بلا عمل. زوجته ماتت. نعم زوجتي ماتت. الى رحمه الله. وعايش وحدك وانت تربي جهالك. حملك ثقيل. اكو الله. ونعم بالله. الله يكون بعونك بصبرك ان شاء الله. فاحنا يعني من هذا المكان نناشد وزير العمل والشؤون الاجتماعيه عفوا انه ينظر الحال العام ويكون استجابه فوريه اليوم، كون انه اليوم هو بأمس الحاجه الى راتب الرعايه الاجتماعيه، كون انه هو ساكن ايجار وكون انه هو عنده عائله وما عنده مره يعني اليوم. فمسؤوليته كلش كبيره اليوم بصراحه، واحنا نتمنى اليوم من الجهات المعنيه انه تستجيب لحاله العم سعد. حياك الله عمي. الله يحفظك. الله يسلمك. حياك الله. حياك الله. الله يعزك. الله الله يعزك. يحفظك عمي. الله يبارك الله بكم ان شاء الله كذا من امثالكم ان شاء الله. واجبنا هذا عمي. الله يخليكم ان شاء الله. الله يخليكم ان شاء الله. الله يحفظك ان شاء الله. بارك الله بكم. بارك الله بكم. بارك الله بكم. الله يعزكم. خلينا نشوف ايضا بقيه اخوه. السلام عليكم. حياك الله عمي. شلونك؟ اهلا بيك يا هلا. الله يسلمك. الله يحفظك. صديقه والله هو بناء بالسوق. نعم. كان خطيه صاحب عربانه وصاحب يعني كار ويشتغل. نعم. ولكن القدر شاء انه هو عنده سكر. نعم. فصار عنده ارتفاع نسبه عاليه بالسكر، فصار عنده قدم سكري. نعم. على اثرها تم بترها بالنعمان في مستشفى النعمان خطيه. نعم. وقبل شهرين من قطع بتر قد ساقي خطيه تم وفاه زوجتي على اثر حريق صار احترقت في المستشفى بالمدينه. وين احترقت؟ هي احترقت في البيت يعني ما ادري بالمطبخ ما نعم. وعلى اثرها ظلت في صارت المدينه. المصيبه مصيبتين عنده. مصيبتين. هو ما تزوج تورا من وقت سبحان الله قام يصعد عنده السكر من اجل التفكير تعرف الستريس يعني الشد والهاي يصعد نسبه السكر. شايل هم للايجار يصعد الكورتيزون فيصعد اي فصار عنده قدم سكري خطيه. ظلوا يعالجوه بالنعمان فتره. هم قاموا اهل الخير يعني سعوا له يعني بها وراح للنعمان تم يعني علاجه من قبل الاطباء الاخصائيين الكسور. ولكن القدم السكري يعني مرض خبيث يعني بنشوف يعني مثل الغاز جانجرين. نعم. فصعد عنده خطيه بترويا جوا الركبه. وهو يعني سيتمنى انه يعني ياخذ رجل اصطناعيه يقول حتى ارجع للعربانه. نعم. واهل الخير كثير يعني دعموه ويسندوه، بس تعرف هذا رزق يعني مقطوع يعني ما دائم. بس الرعايه يعني نقدر نقول شويه تعينه على الاقل في دفع الايجار لان عنده بنيه. نعم. تركت له وعنده ولد. الولد هم يعني كبير شويه مو يعني هاي بس والباقي يعني اعمارهم يعني هم مو يعني اهل همه بالهاي يعني صغار يعني ما نقول كبيرين بالعمر. ويعني هاي احنا هسه بهذا الخير كله وهذا العطاء الله سبحانه وتعالى نعم علينا به من هالخيرات. هذا احنا بلد يعني نفط وخير وهذا حال الشعب وهذا حال الامه يعني. والله يا اخي الله يحاسبنا عليهم والله يوم القيامه. اتى لامرنا وتغفلوا عنا يعني والحليم يتكفي الاشاره. توجه لمسؤول بعض المسؤولين. كل المسؤولين. نعم. كل المسؤولين يا اخي والله يا اخي والله يوم القيامه اول ما يقضي الله سبحانه وتعالى بالمظالم. نعم. واول ما يقضي بالدماء. ويقول بهذا دمي قتلني فلان. اول ما يقضي الله سبحانه وتعالى يوم القيامه بالدماء. فاحنا الدماء والمظالم هاي كلها احنا الله يحاسبنا عليها يا اخي. حياك الله عنك. الله يسلمك. هذا وقتك. لا بالعكس حياك الله. الله يحفظك. الله يحفظك. احنا اليوم نتمنى يعني انه من وزاره العمل والشؤون الاجتماعيه اليوم ان تستجيب لمناشده الاخ سعد كون انه حالته جدا تعبانه. طبعا اعزائي المشاهدين يعني وصلنا الى ختام حلقتنا لهذا اليوم من برنامج صوت الوطن. تقبلوا تحياتي وتحيات كادر العمل. الى اللقاء. لا شغل لا عمل، هذا ابن وياي باب الشرطي جاي ادور شغل. يعني شاب
بجيبه 1000 دينار 2000 دينار. وعندي من الدولة 50,000 ما ألزم عربانة كفيلك الله.